بس اليوم راح نسولف عن غسالة ال LG اللي هي من 9 إلى 17 كيلو جرام، النوعية اللي نسميها دايركت درايف. هاي الغسالة هاي بها مجرين للتايت أو المساحيق، مساحيق الغسيل، وبها هذا المجر للمنعمات أو المعطرات للملابس. زين، وهذا الحوض نذب بيه الملابس وينغلق. نجي هسه نسولف عن الغسالة. هاي الغسالة بها مجموعة برامج اللي هي 1 2 3 4 5 6، وهنا عندنا 6 12 برنامج. كل برنامج يختص بنوع من أنواع القماش أو إلى وظيفة معينة. يعني مثلا البرنامج الأول سبورت وير، ملابس رياضية. البرنامج الثاني ملابس الصوف. البرنامج الثالث اللي هو البرنامج السريع. البرنامج الرابع فقط شطف ونشاف بدون غسل، يعني الملابس مغسولة برا ونجيبها هنا نشطفها وننشفها. البرنامج الخامس اللي هو واش زائد دراي، يعني برنامج غسيل وشطف ونشاف إضافة إلى التجفيف بالهواء الساخن، لأن هاي النوعية بها ميزة أنه بها تيبيس للملابس بالهواء الساخن. زين، البرنامج السادس دراي أونلي، يعني فقط نشاف حراري فقط. هاي بالنسبة لهاي المجموعة. نجي لهاي المجموعة هنا الملابس القطن. البرنامج هذا اللي بعده برنامج القطن ولكن اقتصادي، هذا ايزيكار عناية كاملة. البرنامج الدوفت يختص بالبطانية. بيبي كار عناية أطفال، يعني ملابس أطفال. هنا الكولد واش يعني برنامج غسيل بالماء البارد فقط بدون ماء ساخن، يعني ما راح تسخن عندك الماء. المهم هاي مجموعة برامج. فقلنا كل برنامج يختص نوع من أنواع القماش أو إلى وظيفة معينة. يعني من الممكن أنه نستخدم أي برنامج من هاي المجموعتين لغسل أي نوع من أنواع القماش، ما عندنا مشكلة. الفرق بينهم شنو؟ هسه إذا نجي نشغلها انطلاقا، نختار البرنامج الأول. البرنامج الأول ينطينا 2.5 ساعة تقريبا. البرنامج اللي بعده ينطينا مجموع وقت أقل. البرنامج اللي بعده أقل، وهكذا. كل برنامج له تفاصيل. هذا البرنامج اللي هو شطف ونشاف فقط 18 دقيقة. هذا البرنامج أيضا له وقت معين. هذا البرنامج اللي هو دراي أونلي، قلنا تجفيف بالهواء النفاذ الحار فقط 3 ساعات و11 دقيقة. هذا البرنامج له وقت. فكل برنامج له وقت معين. هسه هو ما قاعد يظهر عندنا الوقت لأن أنا ما قاعد أدوس ستارت. إذا دست ستارت اختار البرنامج وادوس ستارت راح يطلع عندي الوقت مال البرنامج. فممكن نستخدم اي برنامج لغسل اي نوع من القماش، لانه كل البرامج يعطينا نفس العمليه، نفس النتائج، غسل وشطف ونشاف. قلنا الفرق بيناتهم بالتوقيتات. يعني هذا البرنامج الصوف مثلا، هذا انطانا غسيل نورمال وشطف نورمال ودرجه حراره هاي اللي تشوف وجه اللي هي 40، وعدد دورات نشاف 600. نروح على البرنامج اللي بعده راح ينطيني غير تفاصيل، صعد هنا النشاف صار 800، هنا نزل. يعني كل برنامج له تفاصيل. زين، هذه الازرار، هاي الدقمه الاولى للغسل، وهاي للشطف، وهاي لدرجه حراره الماء، وهاي للنشاف. نجي هسه نريد نشغل الغساله بعد ان خلينا المساحيق وخلينا المعطرات، ذبينا الملابس، والماء مفتوح على الحنفيه، والصوانده معلقه مرفوعه ومحطوطه بالمجرى مالتها، ونجي نريد نشغل. خطوات التشغيل: الخطوه الاولى ننطي باور طاقه. الخطوه الثانيه نجي نختار البرنامج اللي يعجبنا حسب الاوقات اللي مختصه بكل برنامج. مثلا انا هسه راح اخذ البرنامج السريع، شغلت واختاريت البرنامج السريع. هاي الخطوه الثانيه. الخطوه الثالثه اجي لهنا، تريدون تعلون قوه الغسيل، تريد تعلون عدد الشطفات. هسه هذا البرنامج هنا الغسيل نورمال طبيعي، والشطف مرة واحدة، ودرجة الحرارة 40 العفو 30، وعدد دورات النشاف 800. هاي التفاصيل مقتنعين بها إذا مقتنعين تنطوا ستارت، ما مقتنعين تغيرون تبدوا تعلمون. هسه هذا البرنامج ما يقبل، هذا يقبل الشطف، يقبل تتعلق إلى شطفات 5 تقريبا. زين، كذلك عدد درجة حرارة الماء يقبل كولد، ويقبل 30، ويقبل 40.
عدد الدورات ممكن نعليها إلى 1200 دورة بالدقيقة. مقتنعين بتفاصيل البرنامج دوس فقط ستارت، ما مقتنع غير اللي عجبك منه وانطي ستارت. عافيتك سيد. زين، هاي بالنسبة للبرنامج السريع. كذلك هذا الكلام ينطبق على كل البرامج. أي برنامج تختاره بنفس الخطوات، تشغيل، تختار البرنامج اللي عجبك حسب الوقت اللي عجبك مثل ما قلنا. مثلا هسه أنا راح أختار فقط شطف ونشاف. زين، وأجي هنا هذا الشطف أزيد عدد الشطفات أو أبقيها على حالها بكيفكم. كذلك درجة الحرارة هنا، عدد دورات النشاف كيفكم تعلموها تنصوا قد تردون. مثلا أنا راح أعطيها على درجة حتى يطلع الملابس شافة وأنطي ستارت. هذا برنامج الشطف والنشاف فقط. اكو برنامج اللي هو الوش زائد دراي قلنا عليه انه برنامج غسيل متكامل اضافه الى التيبيس بالهواء الساخن. نجي مثلا اختاريناه، انطاني التفاصيل هاي، انطاني التفاصيل اضافه الى الدراي اللي هو برنامج النشاف. انتم فقط تشغلون وتختارون البرنامج وتنطون ستارت الخطوه الثالثه فقط. وبعد يتكفل بكل شيء الى ان تطفى الغسالة تطلع الملابس يابسة أشبه بالمكوية. هاي بالنسبة للبرنامج المتكامل زائد الدراي. اكو برنامج عندنا دراي اونلي، يعني الملابس مغسولة ومشطوفة وناشفة وتجون بس تيبسوها، بدل ما تشروها تجون تيبسوها. تنطون باور طاقة وتجون تختارون البرنامج اللي هو الدراي اونلي اللي هو هذا 3 ساعات و11 دقيقة. إذا تنتبهون هنا طفى الغسل وطفى الشطف، بقى فقط النشاف الطبيعي ومن بعده الدراي بالحرارة. نشاف بالحرارة تشتغل أول مرة تنشفهن من الماء وبعدين تيبسهن بالحرارة وفقط تنطون ستارت. زين، مرات لا، المرات تقول لك أنا أريد أغسل القطعة برا وأشطفها برا وأجي بس أنشفها، أريد الغسالة عبارة عن نشاف. فالنشاف عندنا مثل ما قلت لكم نوعيتين. النوعية الأولى أنه هذا البرنامج اللي هو دراي أونلي، هذا يطلع عندنا نشاف. إذا تنتبهون هسه بالشاشة يطلع عندنا نشاف طبيعي وبعدين نشاف بالحرارة. أو لا تقولون نريد بس نشاف طبيعي ما نريد حرارة، شغلون بعد تتركون هاي الشانل وتتركوه. إذا تردون بس نشاف تجون من هنا مباشرة بعد ما تشغلون باور طاقة تجي هنا للنشاف دوسه 11 دقيقة. إذا تلاحظ هنا سبين فقط اللي هو نشاف الطبيعي 11 دقيقة تنطي ستارت. لكن تقريبا كل ما يخص برامج هاي الغسالة اللي هي ال جي 17 كيلو درايكتر درايفر. المفروض بعد الاستخدام هاي الغسالة بفترة أشهر نبدأ عملية تنظيف الغسالة. شلون عملية تنظيف الغسالة؟ المفروض بالشهر أو بالشهرين مرة نجيب بطل فلاش نديره بهذا المجر. هذا شوفوا التكلسات اللي موجودة هنا، نجيب لنا بطل فلاش نديره بهذا المجر. هم ينظف المجر من التكلسات، وهم ينظف الفلتر اللي قبل دخول الماء للحوض ينظفه من التكلسات اللي عليه، وهم ينظف الحوض مال الغسيل أيضا من التكلسات والأملاح والروائح. هاي العملية كل شهر أو شهرين مرة واحدة تسووها، ديرون بطل أو بطلين فلاش حسب قناعتكم. زين، وتجون تشغلون الغسالة، شغلون الغسالة بدون أن تختارون برنامج. هي تلقائي راح تاخذ البرنامج الطويل برنامج القطن للتنظيف. مجرد تشغلون وتنطون ستارت فقط، تشغيل وستارت مباشرة. هي أخذت الأوقات المبرمجة بها على هذا البرنامج. راح تغسل نفسها إلى أن تطفى يطلع الحوض نظيف. هسه أنتم ما مقتنعين بالفلاش ممكن تستخدمون خل أبيض، مثلا لترتين خل أبيض. ما مقتنعين اكو تستخدمون ليمون، ما مقتنعين اكو تستخدمون فانش وغير الفانش. بالنتيجة الكل راح يدل على عملية تنظيف الحوض. هسه نرجع ننطي الغسالة نشاف ننظفها من الماء اللي بيها. هاي نشاف طبيعي. هذا كل ما يخص هاي الغسالة. هذا الموديل.